20 ساعة على الفيدونج كانت السيارة ضربات أكثر من 20 كيلومتر تقريبا. النتيجة هي هذه اللي قدامكم، نتوما حكموا وقولوا لي الرأي ديالكم في التعليقات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الأوفياء الأعزاء، متابعي قناة بودرة النجاح، أتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة وعافية. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. الموضوع ديالو هو طريقة تنظيف المحرك من الداخل. الفيديو فيه مجموعة من المعلومات الهامة جدا، أتمنى أنكم تتبعوه من البداية حتى النهاية، خاصة بالنسبة لأصحاب السيارات. يلا بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. وصل وقت الفيدونج ديال السيارة ديالي، واستغليت هذا الوقت باش نوريكم طريقة جديدة ننظفوا بها المحرك من الداخل. وانتم تتشوفوا الفيديو غادي نتكلم لكم على المراحل. اول مرحلة خاصنا نسخنوا الزيت مزيان، بمعنى خاصنا نتحركوا بالسيارة على الاقل واحد المدة ديال ساعة باش الزيت يسخن مزيان ويسهل النزول ديالو مع الترسبات اللي فيه. المرحلة الثانية وهي تفريغ الزيت من المحرك. درتها وحدي في الدار. بديت اول حاجة نهز السيارة بالكريك من القدام باش يكون المحرك مايل اكثر جهة نقطة ديال التفريغ، واستعملت جوج ديال لي تريبات. بعدها حيدت الكاش موتور السفلية باش نوصل للبوشون ديال التفريغ. هذا هو البوشون ديال الكارتير اللي غادي نحيدو باش نخوي الزيت. هاد العمليه درتها في الدار باش نخلي الزيت يهبط على خاطرو مده ديال الليله كامله. بديت مع 6 ديال العشيه تقريبا، بدا التفريغ مع ديك 6 ونص حتى للصباح. وهادشي علاش؟ غير باش يهبط الزيت كامل، ما تبقى حتى قطره ومعاه كل الترسبات اللي فيه. كيف تشوفوا متابعي الكرام، خليت الزيت ينزل، وبعد ما دازت 5 دقائق تقريبا تيظهر نزول قطرات. وهنا بعد مرور ساعتين نزول بعض القطرات من الحين الاخر. وهنا في الصباح الوقت تقريبا 8 ونص ما بقاش ينزل الزيت. دابا غادي نمسح الجوانب ديال البوشون من الشوائب ونركبو، وندير الزيت اللي جمعتها من مجموعه ديال التفريغات السابقه بلا ما نبدل الفلترات. بقاو معايا غادي تعرفوا علاش درت هاد الزيت اللي ممكن ندير بها الفيدونج ونقص عليا المصاريف. دابا البوشون ها هو ركب، غادي ندوزو نشوفو الزيت ونديروه في المحرك. المهم الزيت اللي جمعت درته هنايا في هاد البيضو، تقريبا معديه 5 لتر. المهم حنا غادي نديرو دابا، نديرو الزيت، نحيدو هاد الكوفركل. بعد ما حيدنا الكوفركل نديرو واحد المسحه هاد الغلاقه هادي باش ميدخلوش لينا لي زامبيورتي. كما كيظهر لكم متابعي الكرام، كما كتشوفوا يعني ولا خالي من الزيت، يعني ملي بقى الزيت ينزل بوحدو على خاطرو وليله كامله تقريبا اكثر من 12 ساعه نزل كامل مع الشوائب اللي فيه. دابا غادي ندير الزيت اللي جمعتها من التفريغات السابقه، يعني كل مره تيبقى ليا واحد القدر ديال الزيت، اما لتر او اقل، وغالبا اقل من لتر جمعته وهو اللي كندير دابا. بعد ما درت اكثر من 4 لتر غادي نتسنى واحد 5 دقائق باش نقلب مستوى ديال الزيت، واش نزيد ولا صافي. وكيف ما تتشوفوا مستوى ديال الزيت مزيان، كاين بين العلامات بجوج، ماشي اقل من المستوى وما خاصوش يوصل او يتعدى المستوى الاقصى، ضروري يبقى بيناتهم. وفي نفس الوقت خاصني نقلب البوشون واش كاين شي تسرب او لا. البوشون حتى هو مزيان، الا كان شي تسرب خاص الجوان ديالو يتبدل. سدو الغلاقه، هو النيفو ديال الزيت كما كتشوفوا متابعي الكرام، تقريبا 4 الليترات اللي درت، تتهز لينا 4 لتر وبقى لينا الليتر. بعد ما درت الزيت وتاكدت من النيفو ديالو مزيان، وتاكدت ان البوشون ما فيهش تسربات، حيدت ليكال وتحركت بالسياره لمده 4 ايام. سافرت باش الزيت يجمع اكثر الترسبات اللي مازال في المحرك. للاشاره ديما الفيدونج تنديرو قبل من الوقت ديالو، يعني الا درت الزيت ديال 10000 تندير الفيدونج على 7000 او 8000، وعاد تندير رانساج في كل فيدونج. كاين اللي غادي يقول هاد الشيء غير زياده في المصاريف، والجواب ديالي
هو أن المحرك قد ما بقى نقي مزيان قد ما السيارة أنا مستافد منها. المحرك ضارب عندي أكثر من 240 ألف ومازال مزيان في التيراج والجواب لحد الساعة، مازال بنفس القوة. المهم بعد ما سافرت وكان الهدف هو أن الزيت يوصل لكل الأماكن في المحرك باش ينقيه مزيان من الترسبات اللي بقات فيه. شريت الفلترات كاملين ديال الزيت والغازوال والبرد، الفلترات كاملين كنبدلهم في كل فيدونج. كاين اللي تيبدل الفلتر ديال الزيت بوحدو في كل فيدونج، اما الفلتر ديال الغازوال وديال البرد تيبدلو في فيدونج وفيدونج ما تيبدلهمش، غير تيسوفلي الفلتر ديال البرد. وهذا خطأ كبير. الفلتر ديال البرد ما خاصوش يتسوفلا، راه تيفقد الخصائص ديالو وما تيبقاش يحبس مزيان الاوساخ، والنتيجه اضرار في لي زانجيكتور والمحرك. غادي نقلب لكم على واحد الفيديو، الا لقيتو غادي نحطو لكم في صندوق الوصف باش تعرفوا علاش ما خاصناش نسوفليو فلتر ديال البرد. شخصيا كنستعمل زيت ديال كاسترول 5 دبليو 30. الثمن باش خديتو 600 درهم. راني درت فيديو كيفاش تفرقوا بين الزيت دوريجين والزيت المزوره ديال كاسترول، الرابط ديالو غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. وهذا الفلتر ديال البرد من نوع جيد دانكرمان، خديتو ب 80 درهم. هذا الفلتر ديال الزيت حتى هو من نوع جيد، الثمن ديالو 50 درهم. وهذا الفلتر ديال الغازوال ماركة ماهل معروفة من النوع الجيد، الثمن ديالو 90 درهم. بعد ما شريت مستلزمات الفيدونج خديت السيارة وتحركت بها مع أمطار الخير، شديت بها الطريق من خريبكا حتى الرومبوا ديال بوجنيبة ورجعت. بالنسبة للناس ديال خريبكا راهم عارفين هاد الطريق. ودرت بها في المدينة حتى سخن الزيت مزيان باش يسهل النزول ديال الزيت مع الشوائب اللي فيه. ومشيت للمحل اللي تندير فيه الفيدونج. غادي تشوفوا معايا المراحل كاملة مع بعض النصائح وشي مسائل كيديرهم. تبعوا معايا حتى الأخير. متابعي الكرام، إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك تشجعوني باش نقدم ما هو أفضل وأكثر إفادة. ولا كنتو أول مرة تتشوفوا هاد القناة ديروا اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. بعد ما وصلت للمحل وقبل ما يبدا الفيدونج طلبت منه يدير لي واحد الكونترول للسياره، يشوف لي زامورتيسور، السفليات، الروتيلات، لي سيلان بلوك والدياسك وغيرهم، باش الا كانت شي حاجه ما مزياناش نقادها. والحمد لله كان كل شيء مزيان. بعدها دوزت الطوموبيل لافوس فين يدير الفيدونج، وبدا الاخ يحيد في البوشون باش يخوي الزيت، خلاه ينزل وبدا عمليه ديال تغيير الفلترات. اول فلتر بدا به هو الفلتر ديال الزيت. هذه هي بلاصة الفلتر ديال الزيت. دابا غادي يحيدو باستعمال دوية 30 وكليكي. حليتي سميتو بدات جهادك خليتيه الفلتر. دابا جا الدور ديال الفلتر ديال البرد، غادي يحيد الغطا ديالو باستعمال السيبون. قبل ما يحط الفلتر الجديد تينظف بلاصتو من الغبرة والشوائب. اما دابا غادي يحيد الغطاء ديال الفلتر ديال الغازوال باستعمال السيبون. ايضا واحد المساله اللي مهمه بزاف خاصكم تردوا ليها البال، ملي تحيدوا الفلتر ديال الغازوال او ديال البنزين ديروا اطلاله على اللي كاين في القرعه ديال الفلتر. الا كان شي وسخ حيدوا الغازوال او البنزين من القرعه ورجعوه للريزيرفوار. هاد المره في هاد الفيدونج كانت القرعه ديال الفلتر نقيه، ولكن في الفيدونج اللي قبل من هذا كانوا فيه بعض الشوائب. لحسن الحظ انني كنت صورته وهو اللي تتشوفوا معايا الان. استعمال هاد الطريقه يعني لاسبيراسيون، حيد الغازوال ورجعوا خواه للريزيرفوار. دابا نرجعوا فين كنا، نركبوا الجوان والفلتر ديال الغازوال وتنسدوا الغلاق. مسألة أخرى وحتى هي مهمة بزاف، وهي بلاصة فلترة الزيت اللي غنرجعوا ليها دابا. كيف تتشوفوا مازال فيها الزيت، خاصها تنقى وبنفس الطريقة اللي كتشوفوا متابعي الأعزاء. بعد ما نقى بلاصة الفلتر حيد الجوانات القدام اللي كاينين في الغطا ديال الفلتر وركب الجوانات جداد ودار لهم لاغريس
باش يسهلوا في التركيب وفي التحياد على حساب الفيدونج اللي جاي من بعد، وركب الفلتر في بلاصتو من طبيعة الحال. بعد ما رجع البوشون ديال الزيت ودار الزيت تقريبا 4 لتر ونصف، وتأكد من المستوى ديال الزيت. نظف المحرك والجوانب ديالو بواحد البرودوي وسوفلاه ودوز عليه بالشيفون. خليكم نتوما تشوفوا النتيجة وتحكموا. غادي نتسنى تعليقاتكم. اكيد بان لكم الفرق. مع ذلك حطيت فيديو قبل التنظيف هو اللي الفوق، وفيديو بعد التنظيف هو اللي لتحت. الفرق باين، المحرك تنظف مزيان من الخارج. وطلبت منه ينظف المحرك مع البواطا فيتاس من التحت، وها النتيجة. تقريبا ما بقى لينا غير نشوفوا نتيجة التنظيف ديال المحرك من الداخل. وقبل ما يسد الكاش موتور السفليه شاف مستوى الزيت ديال البواطا فيتاس وواش مازال مزيانه او لا. بالنسبه للفيدونج ديال البواطا فيتاس خاصو يدار بعد كل 3 أو 4 فيدونجات ديال المحرك. انا سبق لي ودرتو في الفيدونج اللي قبل من هذا اللي تندير دابا. الزيت كانت كحله بزاف، هي اللي تتشوفوا دابا تتنزل. بالنسبه لنوع السياره اللي عندي، نوع الزيت الخاص بالبواطا فيتاس هو 75 دبل في 90، السعه ديالو 750 مليلتر، يعني لتر لارو. بعد ما نزل الزيت ديال البواطا فيتاس القديمه، زاد الزيت الجديده بهذه الطريقه اللي تتشوفوا الان. دابا نرجعوا لموضوعنا. بعد ما رجع الكاش موتور السفليه دار دياغنوستيك للسياره، من خلالهم شفت بعض الاعطال اللي كانوا ما بقاوش ومسحهم، وكاين شي اعطال اللي مازالين لحد الساعه، حتى ندير لكم ان شاء الله شي فيديو عليهم. ودار الميزا زيرو الكونتور ديال الفيدونج. وبهذا نكون كملت اخيرا الفيدونج، نبقى غير نشوفوا النتيجه وتنظيف المحرك من الداخل. بعد مرور 24 ساعة على الفيدونج كانت السيارة ضربات أكثر من 20 كيلومتر تقريبا. النتيجة هي هذه اللي قدامكم، نتوما حكموا وقولوا لي الرأي ديالكم في التعليقات. وهنا بعد مرور 48 ساعة السيارة تقريبا ضربات أكثر من 60 كيلومتر. الزيت مازال نقية، بمعنى أن الرنساج راه مهم بزاف. هنا غادي نوريكم في الورقه ديال الفيدونج بعد ما كملت الفيدونج. هذا بالنسبه للكونتور على حساب الفيدونج اللي جاي، يعني كاينه 255370. خاصني ندير الفيدونج، وهذا الكونتور 245370 كيلومتر هو ملي كملت الفيدونج. والسياره الكونتور ديالها فيه 245453 كيلومتر، يعني السياره ضربات 83 كيلومتر. غادي نوريكم الزيت بلا ما نقطع الفيديو، فقط غادي نسرعوا لانه في فيديو سابق حتى هو غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. بعض المتابعين قالوا بان هذا الشيء كذوب. يعلم الله ويشهد الله ان اي فيديو بارطاجيته معكم صادق وما فيهش الغش. هذه حالة الزيت بعد مرور 3 أيام، وكما قلت السيارة ضربات 83 كيلومتر. أحسن. وهذا اليوم الرابع بعد ما ضربات السيارة بالضبط 112 كيلومتر.
النتيجة قدامكم، الزيت مازال نقية كما تتشوفوا متابعي الأعزاء. وهنا بعد ما ضربت السيارة 305 كيلومتر بالضبط غادي تشوفوا النتيجة، وغادي يكون هذا هو آخر مقطع نوريكم فيها الزيت كيفاش ولات. والحكم غادي يبقى لكم متابعي الكرام، غادي نتسنى التعليقات ديالكم والآراء ديالكم. في هذه المقاطع الأخيرة أصريت على أنني نوريكم الكونتور فين واصل، وبلا ما نقطع نوريكم الزيت كيفاش ولات باش ما يكون حتى شي لبس، ونعرض عليكم النتائج بكل مصداقية. متابعي الكرام، كنشكر كل من تابع هذا الفيديو لغاية هذه اللحظات. ما تنسوناش بالدعم ديالكم والتشجيع ديالكم، وذلك من خلال الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.